عم لك افوت على المستشفى واطلع من المستشفى ما حدا بيسأل عني. لا والله ما حدا بيكلف خاطره وبيجي بيسأل. لا شلون لو متت؟ مين بده يطلع بجنازتي لك بعيد الشر عني، إيه والله بعيد الشر عني. غير الكلاب ما حتطلع. منين الواحد بيجيب قدر قيمة؟ والله لو بتنباع بدك كين كنت رحت اشتريتها. اي والله. تقبرني فافا، لا تضايق حالك، الناس ما حلها تدرى. دريو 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 اللي بينك مو دريان صدقني دريو، بس ما حدا بيكلف خاطره لحتى يجي، ما حدا بيكلف خاطره، ضعيف، ما حدا بيسأل عنه، ما حدا بيسأل عنه، بس شاطرين بدهم كهرباء وامبيرات. شو علي؟ أنا ماني ساكت والله، لا والله ماني ساكت والله، عم اشتغل عم اشتغل من شهور وسنين بس ما عم تزبط معي. أبي شو هي اللي عم تشتغل؟ لا والله ما عاد فهمنا عليك. معي انتو مخترة أبي، أنا عم اشتغل للمخترة، مخترة.